إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم وصفات منال. اليوم إن شاء الله بغيت نوجد معكم واحد الوصفة للسعال الشديد أو الكحة اللي تكون ناشفة وقاصحة بزاف. أنا هاد الوصفة من القديم كنستعملوها في دارنا، كنستعملها لينا الوالدة باش يكون فينا السعال الشديد أو الكحة القاصحة. وانا دابا كنستعملها لبنتي، يعني كاع الاطفال في العائله. هاد الوصفه يستعملوها الكبار والصغار، ماشي مختصه بها غير الاطفال، يستعملها الكبير والصغير. الاطفال ماشي الرضع، كنقصد الاطفال. انا بنتي ملي كانت عندها سنتين كنت نستعمل لها هاد الوصفه. في هاد الوصفه نحتاج ليها مكونين فقط باش ما نطولش عليكم، لان الفيديو ما يحتاجش بزاف تاع الخدمه. فيها مكونين فقط. عندي البصله الحمراء، يعني قشرتها حطيتها هنايا، والعسل الحر. غادي ناخذ هاد البصله الحمراء عفوا، غادي نبشرها هنايا. نبشر واحد الكميه. ما غاديش نحتاج كميه كبيره، نحتاج واحد ملعقه كبيره نتاع السائل ديال هاد البصل، يعني الماء تاع هاد البصله غادي نصفيه، نحتاج منه واحد الملعقه. وغادي نعمل معاها ملعقه نتاع العسل حسب الذوق، يعني باش ما تبقاش ديك الحروميه نتاع البصل. كما كتعرفوا البصل راه مضاد حيوي موجود في كل بيت، كيقضي على الميكروبات في الرئه في الحلق، مطهر. البصل راه عنده بزاف تاع الفوائد، خاصه هذا البصل الاحمر. صافي هذا يكفي. غادي نديرها هنايا نصفيها. كما قلت لكم ما غاديش نحتاج منها بزاف. نعصرها هنايا. غادي نزيد معاها العسل، هادي عسل حر، هذا نتاع الاعشاب، خاص بعدا بالكحه. جهد ملعقه كبيره من البصل، ومعها ملعقه كبيره من العسل. البصله حرقتني في عينيا. غادي نقلبها هكا مزيان حتى نحاول نذوب هذا العسل في البصله ويصفى عندنا الشراب جاهز، احسن من اي سيرو ومن اي شراب للكحه. وكاين وصفات اخرى ان شاء الله غادي نديرها معكم في الايام المقبله خاصه بالسعال للرضع. عندي وصفه خاصه بالرضع. دابا هذه الاطفال والناس الكبار، يعني من سنتين الى ما فوق، نقدروا نستعملوا لهم هذه الوصفه. ولكن بالنسبه للرضع هما عندي واحد الوصفه اقسم بالله الا كنت بها باش كبرت بنتي وباش كبرنا كاع الاطفال الرضع تاع العائله. نفس الوصفه اللي غادي ان شاء الله نخدمها معكم في الايام المقبله. والبصله راها حرقاني في العينين. ها هو الشراب جاهز، جهزته. هذا هو الشراب دابا راه جاهز معنا. نعطيوه اي واحد، لاي انسان، اي شخص كما قلت لكم من سنتين الى ما فوق نقدروا نعطيوه له. الوقت اللي فاش نشربوا هذا الشراب يكون بالليل بعد العشاء. الانسان من يتعشى
ويبغيو يخلدوا للفراش يمشيو نعسو، ناخذوا منه واحد المعلقه ونكرروا العمليه عند الحاجه. كما تعرفوا السعال كاين السعال او الكحه كتكثر فينا بالليل كتكون مجهده بزاف. لهذا انني درت هنا كميه بالنسبه غادي نديرها هذه لبنتي، حسيت بها كتسعل البارح. غادي نعطيها دابا معلقه وغادي نصبر عليها الا شفتها عاود جاتها الكحه بالليل ولا زير عليها الحال بالليل، نزيد لها واحد المعلقه ثانيه. وان شاء الله هي غير المعلقه الاولى الانسان كينعس هاني ما يزيدش يسعل من موراها نهائيا. وان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه، والله يشافي الجميع والله يداوي الجميع والله يغفاجي الغمه هاد الغمه علينا كاملين. ان شاء الله ربي يفاجئها على كاع البشريه فين ما كانوا. وشكرا لكم، وما تنساونيش بلي لايك الى عجبكم الفيديو طبعا، وتعليقاتكم الايجابيه. واللي مازال ما اشتركش معايا في القناه مرحبا والف مرحبا، وشكرا لكم على الدعم ديالكم. مع السلامه في فيديو قادم ان شاء الله.